السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة، قناة لوندا دي زاد. اليوم رانا سخانة بزاف بزاف en France، il fait trop chaud، canicule. تبقلنا vraiment اليوم. الحال راه exceptionnel اليوم، ماشي شمسة مشمسة وماشي سخانة وماشي الحرارة اليوم. اليوم القبلي القبلي، الصهد et tout ce qui vient avec. Donc oui، il faut se protéger la tête. الواحد كي يخرج لازم يدير les lunettes solaires pour se protéger bien sûr les yeux، و bien sûr il faut الواحد يدي معاه قرعه ما. Voilà، donc رانا مع موسم الصيفي، رانا fin juillet وراه مخلط الحال en vrai en France. ما كانش غير سخانه سخانه، خطرات سخانه الصباح والعشيه الشتاء. المهم رانا الحال ماهوش يعجب، mais اليوم exceptionnellement سخانه راهي خطيره، يعني السخانه y a beaucoup de chaleur، يعني c'est dangereux pour la santé surtout. Donc voilà، لازم الواحد كي يخرج ثاني يخمم يلبس une sandale تكون ouverte، يعني مفتوحه باش يتنفسوا الرجلين، وتان تكون plate، يعني ما تكونش عندها talon. Évitez les chaussures à talons parce que تعياو اذا مشيتو بزاف، bien sûr راح يعرقوا رجليكم، راح يفوحوا تان. Donc il faut toujours prendre avec الواحد في ساكو يدي معاه قرعه ماء باش éviter يشري، وتان évitez تشربوا الماء هذاك تاع ال public كامل في الطريق اللي تلقاو، bien sûr كاس يشربوا كامل منه وما تقدروش تعرفوا est-ce que نقي est-ce que ماشي نقي، pour la sécurité d'hygiène bien sûr. وتان il faut toujours prendre avec soi-même une bouteille d'eau وتكون بارده. ثان ما لازمش واحد يشرب الماء بارد بالبزاف مكلاصي باش éviter bien sûr الكراجم، parce que الكراجم راهم حاجه souffrance، ça dure longtemps، واعرين باش يبراو. و واحد لازم كي ياكل حاجه بارده يعرف كيفاش ما يكثرش منها. Voilà، donc ما يشربش حاجه كيما les glaçons هكا، حاجه بارده ضربه واحده. واحد كيكون سخون سخون ما يشربش حاجه بارده ضربه واحده، la glace ضربه واحده، حاجه مكلاسيا rigide حاجه. Voilà، donc وثان الواحد يدي معاه، الواحد ثان كي يدوش يدير la crème parfumée، يعني يجوز la pommade تكون فيها البارفان هي. Voilà، يعني كريم تاع ال corps تكون parfumée باش الواحد كي يعرق الجسم نتاعو يطلق هذيك، يعني يتعرق ريحه شابه. وثاني الواحد لازم ثاني يدير les parfums، toujours il se parfume، déodorant bien sûr، c'est important surtout كي يكون public بزاف، يكونوا الغاشي بزاف، واحد يكون يشم هذيك الريحه تشم من بعيد، يعني soit مليحه soit مش مليحه، soit ريحه soit فوحه. Donc voilà، soit عطر شباب soit عرق. هنا de toute façon reste des humains، حنا بشر، ما راناش بلاستيك، ولا بد الانسان la peau تاعنا تاع نعرقو parce que يتنفس، la peau تاعنا تتنفس و c'est tout à fait normal. Donc الواحد لازم يبارفيمي روحو، soit المسك، كل واحد واش حاب. كاين واحد يحب بالمسك، واحد déodorant، واحد يحب بارفان، واحد كيفاش يترشقلو. Donc voilà، لازم واحد في ال sac تاعو دائما يدير معاه soit مسك صغير ديرو في مسك ولا un petit parfum صغير اللي ما يديش البلاصه bien sûr. وهذه هي وهذا هو. Voilà، donc هذه هي النصائح فيما يخص واحد كي يخرج هكا. وواحد يبالك ثان على les personnes âgées، لازم دائما، والاطفال الصغار هما اللي عرضه للحراره وهما اللي في خطوره، يعني les personnes âgées، les gens qui sont avancés في l'âge، يعني les vieux et les vieilles، الشيوخ والعجايز هما اللي ينضروا من السخانه. ما لازمش يخرجوا الاطفال والكبار في القوايل، voilà، مع القوايل. Évitez de sortir à partir de midi jusqu'à 15 heures. Voilà، في هذا ال moment يكون سخانه بالبزاف. Il faut toujours الواحد ثاني يدير شابو ولا une casquette pour se protéger la tête من اشعه الشمس. و voilà، وتنديو معاكم بحرايه باش تبحريو بها شغل العراس، ديروها في ال sac تان. هذه هي وهذه هي. Donc الواحد لازم يلبس حوايج يكونوا خفاف و décontractés وباش الواحد يحس روحو à l'aise. Évitez عليكم لبسه هذيك الضيقه، و bien sûr اللبسه هذيك ضيقه et tout. Donc واحد يلبس لبسه décontractée وتكون léger وخفيفه. وتكون bien sûr عريضه، وتكون يعني يدخل فيها الهواء وكلش وتنفسوا وتكونوا bien sûr à l'aise. وكل واحد bien sûr حسب style تاعو اللي يحبو، حسب كل واحد والشخصية نتاعو، كيفاش يلقى روحو في اللبس اللي يلبسو، bien sûr، bien évidemment. جبت لكم واحد l'astuce تاني مليحة بزاف بزاف ليكم ولا لولاداتكم الصغار، bien sûr الاطفال، على الناموس. Voilà، كما على بالكم باللي في السخانه يجوا الناموس، الناموس يحوس على الدم، مصاص الدماء. هذا الناموس اللي هو صغير ومحاينو كبار، donc يدير les boutons كي يقرصك، يعني شغل كيما البيكورا، راه يدير لك الحب، الحبة هذيك تبقى تاكل، يعني ça démange، تبقاي تحكي تحكي وقادر وين تولي شغل souffrance souffrance، عذاب. Donc وكاين اللي يقرصوه بزاف. Donc كيفاش يدير الحل؟ باش نقول لكم، جبت لكم une astuce سهله، حيله صح efficace، مجربه 100%، مضمونه وناجحه. حكموا القارص ودلكوه على les parties كيما ذراعتين ولادكم واليدين، يعني voilà، وما راحش يضرهم bien sûr القارص، العكس راح يبعد هذاك الناموس، ما يجيش bien sûr يقرصهم. Voilà، c'est juste كانه غطاء، يعني c'est une protection pour le corps نتاعكم. و évitez العينين bien sûr، ما ديروش في العينين، يديروا فقط في اليدين وذراعتين، اليدين، ذراعتين، وايضا bien sûr الرجلين. Voilà، باش الناموس ما يقرصهمش. Bien sûr il faut profiter في الموسم الصيفي. الواحد كاين قادر ما يقدرش يشري toujours la crème، les glaces tout le temps، tout le temps، ça coûte cher peut-être، surtout s'il y a une grande famille ولا كاين صغار، دراري صغار، زعما الواحد يعجز يخرج مع القوايل والسخانه والصهد وكلش. و voilà، donc واش اللي تقدروا ديروا؟ جبت لكم une astuce. ديروا واسمو le sirop، تعرفوا ال sirop bien sûr، كاين sirop grenadine، كاين sirop la menthe تاع النعناع. نتوما واش ديروا؟ جيبوا واحد هذوك les moules نتاع spécial اللي ديروهم في ال congélateur bien sûr، و bien sûr فرغوهم مع الماء، مع شوية ماء، وال sirop على بحلو بزاف، زيدوا شوية ماء قيس قيس باش يجي le goût او الذوق متوازن، يجي شوية sucré وما يجيش بزاف sucré كالشربات، يجي moitié moitié، يعني équilibré، un goût équilibré، يعني ذوق متزن ومتوازن. و voilà، وديروا في ال congélateur ومن بعد خرجوها لوليداتكم bien sûr، فرحوهم وحتى الكبار والصغار bien sûr. هذه هي، donc c'est une astuce على الصيف هكا باش الواحد يتبرد شوية وياكل حاجة glacée، و voilà. Bon، هادو هما المجموعة النصائح اللي جبتهم لكم في جعبتي. نقول لكم طلة خفيفة ظريفة معكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير واستمتعوا باوقاتكم، وايضا تهلاو في روحتكم، وفي الامان ان شاء الله مع فيديو اخر باذن الله. ما تنسوناش بال like.